اليوم حلقتنا راح تكون غير. طبعا معنا اليوم الشيف ابو عمر، نقول الشيف اليوم تقدر تقول اللي تبغاه. الحين حنيجي لاكثر خطوة تقدر تقول فيها بهدله. okay بس لازم. علينا وعليكم بالعافية. enjoy. افطارنا غير غدا 3:30 بتوقيت بغداد على أمس العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.